السلام عليكم يا دكتور، مع حضرتك أحمد أسامة. هنتكلم النهاردة عن اللي أنا عملته في البروجكت بتاع الإتش. أنا عملت الرسم على الأوتوكاد. فيلا مكونة من دورين، كل دور 4 أوض. الدور الأرضي مكون من الأوفيس والريسبشن والدايننج والكيدز أريا. اللي فوق عملنا 2 بيدروم وواحدة ماستر وواحدة ليفينج روم. وبعد كده دخلت أتكلم عن الكونسامشن بتاع الاستهلاك بتاع الفيلا وإزاي نقدر نريديوسه. ازاي نقدر نمينيمايز الانرجي اللي احنا ممكن نستعملها في الفيلا بتاعتنا. انا طلعت كده كافريج على الكلام من الانترنت ان المفروض الاستهلاك في استهلاك الكهرباء في مصر بيعلى سنه عن سنه. هنوصل لسنه 2023 الدنيا هتبدا تغلى قوي، لان الاستهلاك بتاعت المواد الانرجي زي الجاز او زي الرينيوبل انرجي هتبدا. الرينيوبل المفروض تبدا تنتشر، بس الاستهلاك بيفضل يعلى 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 عن كل سنه. نتيجة لذلك المفروض ناخد كذا اوبشن اللي احنا المفروض نقلل من استهلاك الطاقة، أو كذلك استهلاك الطاقة في البيت. ده نبدأ بيه أول حاجة. فأول حاجة ممكن نبدأ بيها اللي هي الأبيلينس. الأبيلينس المفروض نعمل سويتش أوف أو نعمل ما نعملش ستاند باي يا ريت لأي جهاز موجود، لأن ستاند باي يعتبر اللي هو ستيل على الكهرباء بتاعة البيت، وستيل هو بيسحب من كهرباء البيت. فسويتش اوف على طول للجهاز اللي احنا ما بنستعملوش، مثلا زي اللابتوب او مثلا جيم كونسول او اي حاجه ما بنستعملهاش. التلفزيون بدل ما نعمله ستاند باي ممكن نقفله، ده يوفر في الكهرباء بتاعت البيت مره على مره. تاني حاجه ممكن نعمل نشتري اجهزه توفر لنا في الطاقه، حاجه تبقى عامله زي موديل مثلا، اللي هو بدل ما احنا بنسحب الطاقه كلها مره واحده بيبقى يدخل الطاقه كانها على طريقه بلس للبيت كله. المفروض اللي هو يفضل ظابط المعدل لاستهلاك معين، حتى لو معدل استهلاك عالي هو المفروض ايه يمانج. ده الانرجي افشنسي ديفايس. وبعد كده عشان الهيتنج والكولينج المفروض في الفيلا بتاعتنا ان احنا نحاول نعزل السقف، لان طول ما احنا بنحاول نعزل السقف التمبريتشر بتاعت الفيلا هتفضل كونستنت وهتفضل على قد ما احنا نقدر، اللي هي تفضل مظبوطه، مش هنحتاج ان احنا نشغل اي حاجه كهرباء جوه، سواء هيتنج او اير كونديشن. بلس اللي احنا ممكن نقلب اي حاجه ال اي دي لايت في البيت، يعني بمعنى بدل اللمض الصفرا اللي بتسحب كهرباء كتير ممكن نقلبها ال اي دي لايت. وكذلك التلفزيون، اي حاجه بتسحب كهرباء عاليه نبدلها بال اي دي، لان ال اي دي تقريبا موفر جدا في استهلاك الطاقه. بلس ان في شركات كتير قوي مصريه بدات تعمل اللمض موفره للطاقه زي فينوس، وبتدي ضمان كذا سنه على ال اي دي. بلس لاستهلاك التكييف المفروض طالما فتحت مثلا التكييف خلاص ألزمنا إن إحنا نفتح التكييف، فبدل ما نفتح التكييف وفاتحين الباب والشباك أو فاتحين الباب بس، فكده إحنا بنضيع التكييف في الأرض. هنقوم قافلين الشبابيك والبيبان عشان نحافظ على الأوضة، نحافظ على السقعية بتاعتها. بلس إن إحنا لو الشباك بتاعنا شفاف إزاز بس، فنضطر إن إحنا نحط له ستاير نعزل الإزاز من الشمس خالص، زي ستاير بلاك عشان مفيش حاجة تدخل الفيلا بتاعتنا. بلس قفلة الباب طبعا. وعشان نوفر استهلاك التكييف خالص، وعشان ممكن ما نفتحوش، ممكن نستهلك أو ممكن نستعمل الفان. ممكن نعلق زي مراوح السقف. هي كده كده أرخص وبتوفر في الكهرباء عن التكييف، وفي نفس الوقت هتحافظ على التمبريتشر بتاعت البيت. شكرا. السلام عليكم. أنا محمد صلاح الدين. هتكلم النهاردة عن الجزء اللي أنا عملته في البروجكت. عملت 3 حاجات. كان أول حاجة ال HVAC System Comparison and Selection. تاني جزء كان ال Net Annual Electricity Consumption. وآخر جزء كان ال Net Annual Cost. أول جزء اللي هو ال HVAC System Comparison and Selection، إن أنا اخترت 3 أجهزة من شركة كارير كانوا يختلفوا عن بعض في خصائص. أول حاجة كان الكولينج كاباسيتي بتاع أول جهاز موديل تايب 1 كان 38660 بي تي يو بير اور، اللي هو بريتش ثيرمال يونت بير اور. تاني جهاز كان 48250. تالت جهاز كان 53000. كانوا بيختلفوا عن بعض برضه في بعض الخصائص، زي ال EER اللي هو ال Energy Efficiency Ratio. كان لأول جهاز أعلى واحد وأفضلهم اللي هو 10.66 كان لموديل تايب 1.
وكان برضو الجهاز الاول احسنهم في الاندور ساوند بريشر والاوت دور ساوند بريشر، وبالتالي برضو ان هو كان افضلهم في الالكتريك كونسامشن لانه كان اقل استهلاك فيهم لانه كان اقل كولينج كاباسيتي. تمام. شفنا حسبنا الكولينج لودز وتوصلنا لاننا محتاجين جهازين، جهاز للزون الدور الارضي وجهاز للزون الدور الاول. بالنسبه للجزء بتاع الدور الارضي حسبنا الكولينج لودز وكان الكولينج كاباسيتي 51362 بي تي يو بير اور. فكان انسب جهاز هو الجهاز تايب 3 اللي هو كان الكولينج كاباسيتي بتاعته 53000. والجهاز بتاع الدور الاول فحسبنا الكولينج كاباسيتي وكانت 38165 بي تي يو بير اور. فكان الثلاث اجهزه ينفعوا، بس احنا اخترنا تايب رقم واحد اللي هو كان 38660 وكان يغطي المطلوب اللي هو 38165، وكان اقل واحد طبعا من الثلاثه في الالكتريك كونسامشن، فاحنا مش عايزين نستهلك كهرباء كبيره فاخترنا الجهاز ده. غير انه كان افضلهم في حاجات تانية زي الاندور ساوند بريشر والاوتدور ساوند بريشر. فالسلكشن قلنا ان احنا مختارين للدور الارضي جهاز تايب 3 اللي هو كان ال 53000 بي تي يو بر اور. والسلكشن بتاع الدور الاول اخترنا التايب رقم واحد اللي هو كان الكولينج كاباسيتي بتاعته 38660 بي تي يو بر اور. ده بالنسبه للجزء الخاص بالاتش باك سيستم كومباريزون اند سيلكشن. بالنسبه لتاني جزء اللي هو بتاع النت انوال الكتريستي كونسامشن، عملت جدول وشفت الاجهزه اللي عندي في الفيلا كلها استهلاكها قد ايه، الباور بتاعها قد ايه، وشفت هما كام جهاز، فبالتالي عرفت التوتال باور اللي بيستهلكه الجهاز ده، وحوالي بيشتغل قد ايه كام ساعه في اليوم، وبيشتغل كام يوم في الشهر، فبالتالي عرفت الاستهلاك الشهري وبالتالي الاستهلاك السنوي لكل جهاز من الأجهزة دي. وبرضه زودت عليهم الأجهزة الاتش باك سيستمز اللي أنا حطيتها اللي هي اير كونديشنر 1 و 2، فعرفت الاستهلاك السنوي لكل جهاز منهم، والتوتال ييرلي يوسج بتاعهم كان 27318.45 كيلو وات اور. كان اخر حاجه مطلوبه ان انا احسب النت انوال كوست، وهو ان انا اضرب الاستهلاك ده السنوي اللي هو 27318.45 كيلو وات اور في الكوست اللي هي بالال اي بالكيلو وات اور. كان 0.85 في 27318.45. طلع ان انا هستهلك بفلوس حوالي 23220.68 جنيه في السنة. شكرا. السلام عليكم، أنا أحمد مجدي فهمي. أنا عملت كولينج لودز في السمر للفيلا. فهنا كان في الفيلا جراوند ليفل وأبر ليفل. أنا قدرت إن أنا باستخدام التيبلز زي ما واضح دلوقتي إن أنا أحسب الاريا بتاعت الوول لكل مكان. يعني مثلا الأوفيس والريسبشن والدايننج مكتوب الاريا وول بتاعت كل واحدة فيهم، وكذلك برضو الاريا جلاس. استخدمت جلاس دبل ويندو يعني. فجبت اليو بتاعت الوول باستخدام التيبلز، وجبت اليو جلاس برضو باستخدام التيبل. فهو كان لما دبل فكان هو 2.55، فهو كان موحد لكل الرومز يعني. وبرضو في اليو هو كان موحد ما عدا الكيتشن، جبتها برضو من جدول معين. والسي ال تي دي سي كان برضو في الجدول جبته وحدته كان ب20. ونفس الكلام للاس سي، كان البنتريشن اخدتها 64%. والان بيبل لكل روم برضو فرضت لكل مكان عدد الناس اللي موجودة فيه. واستخدمت التمبريتشر بره ب40، والتمبريتشر اللي محتاجة ان احنا عايزين نجيبها في الروم كانت ب20، والهيوميديتي بره كانت ب0.01، عايزين نخليها في الروم ب0.008. وجبت الفنتيليشن فلو ريت.
فباستخدام ده كله طبعا واستخدام القوانين بتاعت لللودز يعني الكوندكشن وول للكوندكشن جلاس والسولار جلاس والسنسبل بيبل والليتنت بيبل واللايت والابلينسز ليتنت والابلينسز سنسبل والفنتيليشن سنسبل والفنتيليشن ليتنت. قدرت ان انا احسب الكيو بتاعتهم، وده كله قوانين مكتوبة زي ما هو واضح دلوقتي. وبعد كده جبت التوتال كيو سنسبل والتوتال كيو ليتنت جبتها بالوات. بعد كده حولتهم سي اف ام عشان نقدر نحسب بيها بعد كده الدكت لاين. فمثلا لو اخدنا اكزامبل مثلا الجراوند ليفل في الاوفيس، حسبت الكوندكشن وول A في اليو وول، الاريا في اليو وول في السي ال تي دي سي طلعت ب 734.4، والكوندكشن جلاس بالاريا في اليو جلاس في السي ال تي دي سي، والسولار جلاس برضو ليها حسبتها الاريا في الاس سي في الاس اتش جي اف في السي ال اس طلعت ب 1561.5، والان والسنسبل بيبل حسبتها بالان في السنسبل هيت جين 225، وكذلك في الليتنت بيبل ان في الليتنت هيت جين كان الاثنين نفس الرقم كسنسبل وليتنت هيت جين الاثنين ايكوال يعني. وطبعا ده بيتغير على حسب المكان، يعني ممكن قدام مثلا في الدايننج مثلا ملاحظين ان هو السنسبل هيت جين غير الليتنت هيت جين، وده شيء طبيعي. ومثلا في الفنتيليشن سنسبل حسبتها برضو هو 1.232 في الان عدد البيبل اللي جوه، ف لتر بير سكند في تي اوت ماينس التي روم طلعت ب 410، وفنتيليشن ليتنت برضو ب 3012 في الان في لتر بير سكند في الاوميجا اوت ماينس الاوميجا روم، الهيوميديتي اوت يعني ماينس الهيوميديتي روم، وطلعت ب 100.4. بس هي دي الفكرة بتاعت كولينج لودز في السمر. وبعد كده زميلي احمد صالح هيتكلم ازاي جاب الكولينج لودز في الوينتر. شكرا لحضرتك يا دكتور. السلام عليكم، دكتور احمد طاهر. ازي حضرتك؟ اتمنى حضرتك تكون بخير. انا احمد صالح، الاي دي بتاعي 17 p 1005. انا مسؤول في البروجكت عن الجزء بتاع الكولينج لودز. هو حقيقي انا ما كنتش مسؤول عن الجزء ده، بس زميلي اللي قبلي كان بيحسبها كولينج لودز مانوال، ولما طلع الفاليوز يعني شكينا في الموضوع، حسينا ان الفاليو قليل شويه، فاضطرينا ان احنا نحسبه بال HAP. فانا كنت مسؤول عن الجزء ده، فبدأت بان انا حسبت لكل اريا من الارياز دي الكولينج لودز بتاعتها، يعني على اساس ان هنا مثلا دي external wall واكسترنال wall، هنا معرضة للشمس من ناحية كذا وهنا من ناحية كذا، ودي partitions تتأثر باللي بره. وحسبت برضو ان الناس واللايتس اللي في المكان عن طريق البرنامج. اول حاجة دخلت على الويذر وحددت المكان ميدل ايست كايرو ايجيبت، وحطيت ان اعلى درجة عملت ديزاين ان اعلى درجة في السمر بتوصل لحوالي 45 درجة، وفي الوينتر بتوصل لحوالي 10 درجات. وبعدين دخلت على السبيسز وقسمت كل روم من دول، حطيت لها الحاجات بتاعتها. ادي الفلور اريا، وادي الاكسبوجر يعني external walls اهي. وبعد كده دخلت على السيستمز، عملت زون. ادي زون 1 اهو، اللي هو فيه دايننج اريا والكيدز اريا والاوفيس والريسبشن. ومن الكلام ده طلعت الريزلتس بتاعتي. وصلنا ان السي اف ام بتاع الدور الاولاني ده 4214، واديتها للدكت ديزاين على اساس ان هو هيشتغل عليها. اما بالنسبه لزون 2 كانت الدور الفوقاني اللي هو الدور الاول ليفينج روم بيد روم، 2 بيد روم وواحده ماستر وليفينج روم عاديه. دي زون 2 اهي.
البيدروم 1 مش عارف بيدروم 3 والماستر بيدروم. وادي اللودز بتاعتها. السي اف ام طلع معايا ب 2680 وده رقم منطقي طبعا علشان الاريا فوق اقل شويه من الاريا تحت. وفي نفس الوقت الحاجات المؤثره يعني بتقل فوق اكتر من تحت بكتير. وبعد كده دخلت على الحته بقى بتاعتي اللي هي اصلا السايكومتريك تشارتس. خدت السنسبل هيت ريشيو، بس انا دخلت حسبت على اساس ان دي السايكل بتاعتي. الاوتسايد اير تمبريتشر انا عارفه، والبروبرتيز بتاعته انا عارفها ب 40 درجه، والريلاتيف هيوميديتي ب 30. بدات اوقع الكلام ده على التشارت. اوتسايد اير 40 والريلاتيف هيوميديتي 30، ومعايا كمان الار بتاعي اللي هو الريتيرن. حصل ما بينهم ميكسنج زي ما حضرتك شايف كده، فهيلتقوا بنقطة الميكسنج اللي في النص دي. والمفروض ان السبلاي مع الريتيرن في حاجة بتربطهم اللي هو الروم سنسبل هيت ريشيو اللي انا كنت مطلعه من هنا. بس انا اشتغلت هنا بقى على الدايننج روم بس، فكان كل البروبرتيز دي طالعة والسنسبل هيت ريشيو طالع للدايننج روم. بعد ما حددت البروبرتيز بتاعت الميكسنج اير، قدرت ان انا اوصل ما بين الام والاس بالريشيو بتاع بالسلوب بتاع الخط ده اللي هو الروم سنسبل هيت ريشيو. و معلش انا اسف، قدرت اوصل بين الار والاس و قصدي الار بالسلوب بتاع الخط ده، وقدرت ان انا اوقع في الاخر النقطة اللي هي الاس دي واجيب البروبرتيز بتاعتها علشان اعرف الكولينج كويل اللي انا هستخدمه خواصه ايه. ونفس الكلام بالنسبة للوينتر سايكل، بس هنا طبعا الدنيا مختلفة علشان عندي الاوتسايد اير ب10 درجات وكل حاجة هتطلع مختلفة يعني. وبعد كده اخر حاجة الحسابات بتاعتي، قدرت ان انا احسب الام دوت بتاع السبلاي، وبعدين حسبت الكيو توتال على اساس ان هي الام دوت بتاعت السبلاي في الاتش ريتيرن ناقص الاتش سبلاي. طلعت معايا ان الاتش سبلاي ب 44.13، والكويل كولينج كاباسيتي طلعت معايا ب 29.92. اما بالنسبه للوينتر سايكل طلع معايا الكويل هيتنج كاباسيتي ناقص 20.57 كيلو وات. ومن من النتائج دي يعني قدرنا ان احنا نوصل ان احنا نختار اير هاندلنج يونت مناسبه للفيلا بتاعتنا. وبس ده كان دوري في البروجكت وشكرا. السلام عليكم، أنا أحمد صابر خريج 17 في 2007، وهتكلم بعد زميلي أحمد صالح عن بروسيس الدكت ديزاين اللي أنا كنت مسؤول عنها في البروجكت بتاعي. أول حاجة عملت الدكت روت على البلان بتاعنا، هو الطريق اللي هيمشي منه الدكت في الجراوند فلور وفي الفيرست فلور لحد ما يتوزع على الأوض اللي إحنا محتاجينها. عندنا هنا في الجراوند فلور هيبتدي من بره من عند ال AH يونت، وهيمشي جوه في الكوريدور هنا، وهيتشعب للكيتشن والريسبشن والأوضة والأوفيس ولحد هناك. مش هنخليه يدخل في الحمامات والمطابخ عشان الحاجات دي ما بتتكيفش في الطريق. الطريق اللي هيمشي فيه هيبقى أطول طريق، اللي هو هيبتدي من أول بره خالص لحد الأوضة اللي في الوش دي اللي هي كيزر. تمام. وعندنا في الفيرست فلور هيبقى طالع منه ضغط تاني مختلف عن دوت، بحيث إن ما يحصلش اوفرلاب في الضغط ونضطر نعمل ضغط كبير قوي طالع من الاثنين مع بعض في الأول. فيبقى ضغط تاني خارج من ال اتش بتاعنا طالع، هيدخل كده تمشي في الكوريدور دوت، يتقسم على البيد رومز بتاعتنا، ومش هيطلع لا التراس ولا الباتروم هنا، مش داخل جوه، هو هيدخل بس في الاوض اللي احنا محتاجين نكيف، ولا يطلع في التراس. الدكتور ديزاين انفو بتاعنا احنا كان في انفو محتاجينها الاول عشان نبتدي نعمل الدكتور ديزاين بتاعنا الاساس. احنا الكلير هايت بتاع الفيلا بتاعتنا بتاعت دور واحد كان 3.5 متر.
كنا عايزين نعمل سقف صوت بحيث ان هو يغطي الضغطات ونعمل بنش عشان ما يبقاش عامله منظر مزعج للناس اللي قاعده في البيت. فالكلير هايت بتاع السقف الصوت دوت خدناه ب 500 متر بحيث ان الارتفاع يبقى 3 متر وفي 500 متر يتحط فيهم الضغطات فوق. فال 500 متر دول هيبقوا 20 انش باليونتس بتاعتنا. فالماكس دبث بتاعنا اللي هنقدر نحطه هيبقى 400 مللي او 16 انش، اللي هو لو عايزين نحط ضغط سيركلر ما ينفعش الدايمتر بتاعه يبقى اكتر من 16 انش، بحيث ان هو يبقى فيه زي كليرنس فوق وتحت انها تعرف تتركب بشكل صحيح. والفيلوسيتي اللي في التيرمينال عندنا حسب الكود وحسب الجداول اللي معانا ان ده ريزيدنشال بليس فهيبقى 600 اف بي ام. فالسايز كالكوليشن بتاعنا ايه بقى؟ خدنا السي اف ام اللي حسبناه من السايكومتريك تشارتس ومن الكولينج لودز بتاعتنا، فلقينا ان الجي 1 هنا الحسابات بتاعت الحاجات اللي هتبقى في الجراوند فلور فمكتوبه في الجي جراوند و1 اللي هو اول ضغط فيه، والارقام بتاعتهم موجوده على الضغط بلان بتاعنا. فالجي 1 كان واخد سي اف ام 659 والفي كانت 600 زي ما قلنا عشان ده ريزيدنشال بليس من الجداول بتاعتنا. فكنا عايزين نحسب الاول الدلتا بي على ال اللي هي بالانش ووتر ليفل. فديت لما دخلنا على الجدول الاولاني في الجدولين اللي معانا التشارت نمبر 1 نعمل السي اف ام مع الفيلوسيتي بتاعتنا 600 وصلنا من الدلتا بي على ال ب 0.04. تمام. واحنا شغالين بان الفي هتفضل ثابته والدلتا بي اوفر ال هتفضل ثابته على مدار الحسابات كلها بتاعتنا. فكل حاجه بتتشعب منها بتدخل لحاجه ثانيه. فاحنا بنشوف اول حاجه الدي ايكوفالنت انها الدايمتر بتاع الضغط لو عايزين نعمل ضغط سيركلر هيبقى عامل ازاي. اول ضغط دوت كان هيطلع معانا 14 انش. ف 14 انش كان ممكن نعمله ضغط سيركلر بس عشان يبقى تركيب اسهل والعمال يبقوا متدربين عليه اكتر قررنا ان احنا نعمله ريكتانجلر ضغط فاخدناها دبليو اف اتش. فالدبليو اف اتش لما دخلنا على الشارت الثانيه كانت الدي ايكوفالنت 14 فالدبليو اف اتش بتاعتها هيبقى 16 في 10. وعندنا الجي 2 دوت متشعب منها فلقينا ان هو كان عايز 107 سي اف ام فرقم قليل جدا خد 8 في 8 طلع ضغط من الضغط الاساسي بتاعنا. واللي هيكمل هكذا الجي 3 ده اللي هيكمل بعد ما شلنا الجي 2 منه فهيبقى 13 انش وهكذا. فهنفضل الضغط هيفضل يقل كل ما يتوزع على رومز اكتر بحيث ان هو يوصل للاوبتيمم في الاخر خالص. ده بالنسبه للجراوند فلو. بالنسبه للفيرست دور كنا محتاجين ضغط ثاني يطلع منه عشان كان محتاج 258 سي اف ام بس. فاحنا لسه الدلتا بي اوفر ال والبلس بتاعتنا ثابته وبس الدي ايكوفالنت بتاع اول واحده عشان هو السي اف ام اقل من السي اف ام الاولاني فكان 11 انش الدي ايكوفالنت. تمام. فعشان نعمل دوت سايز بالشارت الثانيه دخلنا عليها بال 11 انشز طلعنا ب 12 في 12. ومعظم الحاجات الثانيه كانت الاوض محتاجه سي اف ام صغير قوي فكانت الدكتور سايز بتاعهم بتبقى 8 في 8 8 في 6 ماكسيمم. البريشر كالكوليشن بعدها حسبنا الكالكوليشن بتاع البريشر فالدلتا بي تبعنا من القانون كان 0.017 والدلتا بي بتاعت السكندري لوسز اللي هو في الثانيات الصغيره وعند الحتت اللي هي في زي ركبه في اي حته بتعمل سكندري لوسز بسيطه فطلعت معايا ب 0.0034 والدلتا بي اللي طالع من اللير هاندلنج يونت الاول كان 0.5 والاوتلت كان 0.1 فحسبنا الكلام دوت طلع 0.6204 انش بير ووتر ليفل ووتر جرام. فلما حولناها لباسكال بقت 155.72 باسكال. عشان نعرف البريشر اللي طالع من البتاع كلها حسبناها بالحيزه بتاعتها طلع 69.3 تقريبا. كان المفروض نطلع حسابات للديفيوزرز والاير اوتلتس اللي هتبقى في كل اوضه فاحنا زي ما قلنا احنا عملناها كلها ريكتانجلر فاخترنا من الووتر لو كاتالوجز الحاجات اللي هي دي في اس او دبليو في اتش معلش. فالدبليو في اتش اللي هي الدبليو اللي هي ال هنا اللي هي هم هنا مسمينها ال والاتش اللي هي الاس. بس كده فدي الحسابات بتاعت الجداول وبس كده ان شاء الله زميل محمد صلاح هيكمل بعدي. شكرا.